العريس عراقي. اي طبعا. هلا بالعروسات السوريات. حياتي. المهر مالتي لازم تدلليني اخر دلع. المهر مالتها شنو اللي طلبته؟ مو طلبت مهر. ما طلبتي؟ ابن عمي بيقبرني. طلبتي شنو؟ قرآن؟ اي قرآن كان. قرآن بقرآن. اهم شيء الستر، هو رجال ادمي وشغيل وتعيب ويدللني، بعد شنو انا دلله، هي الحياة. ثاني شي لون؟ بدي تضويني اخضر على لون عيوني. ايوه. ايش قد over ابن عمي. ايه يلا تعرفوا على القصة. بس انت لما تحكي كان بيسمع، كان يدخل لي هواي حدا ثاني، قلت خلص هذا هو اللي بدي اكمل معه حياتي. شبابنا حبابين يقومون بالواجب، ما لك شغل. بيعرفوا يدللوا، بيعرفوا ايش يدللوا. ويانا لاعبين طاولة؟ لا. والله. صدق؟ والله يعني السورية يحبها ويتزوجها من أول نظرة، وإحنا 4 سنين 5 سنين وما يتزوجون، تقبلين؟ يلا. بلكي انتم ما عم تدللوهم. يمكن احنا هجوع.